السلام عليكم. اليوم 14 ماي 2026 من سوق هوارة. شوفوا المليح ديال البروج ب1,020,000. ما تنساوش ديروا اعجاب واشتراك، مشاهدة ممتعة. ديال الملكي هذاك. كلهم اثنين. هذا طلع رباعية، هذا طلع رباعية، هذا اثنين ديال البرج السلعاني. ياك شحال طرف هذا؟ عطونا 160 جملة اللي عطونا. الجملة. والفرادي اللي بغى يشري؟ 1,020,000. مرحبا. فيه الواحد. 1,020,000. الواحد يا فين حنا 3,060,000 درهم. الا بغيت تشري الواحد، الا بغيت تشري جملة ما عرفتش شحال غادي يحسب. هادو راه ماشي ديال العيد. لا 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 لا، تكون عندنا هي باقي صغار، هادو ديال البهايم والله العظيم. اللي بغى يحسن الناس ديالو. هذا نيت تبارك الله، هذا نيت ديال النعاج، هذا مليح زين وصاني واه. ما تنساوش تقولوا لنا في التعليقات كيف جاكم هادشي، واش الثمن مناسب ولا زادوا فيه، وما تنساوش الاعجاب والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله.